في هذا الفيديو غادي تشوفوا كيفاش صاوبت لعبه ديال Snake وكيفاش صاوبت AI تلعب فيها. قبل ما نبداو، هذا الفيديو غادي يكون طول من الاخرين اللي كنت درت، حيت بغيت نوريكم ال process كامل من A حتى Z، وغادي يكون مختلف على الفيديو ديال لعبه Citadel، حيت هنا عندنا machine learning عكس Citadel اللي كان فيه روبوات باستراتيجيات وكل واحد كيتبع استراتيجية اللي انا عطيتها ليه. نتمنى الفيديو ما يكونش ممل ونبداو. فهل يا تراني استيقظت باكرا أم أن باكرا حل متأخرا؟ اول حاجة غندير هي غادي نصاوب واحد ال repo في Git، وما حدنا كن avancer يو في الفيديو غادي تشوفوا علاش صاوبت هذا ال repo في Git. غادي ن cloner ال projet في desktop ديالي وصافي، حنا قضينا غرض. ندوزو لحاجة اخرى. دابا نديرو شوية ديال ال théorie باش نعرفوا فين حنا غاديين. جوجل وطابلو بيض الى لقيتو. واللوغاريتم. ويا بسم الله. باش نشرح لكم خفا زربا، عندي واحد ال window فيها حنش وتفاحه. الحنش عنده اتجاه وعنده حركات يقدر يديرهم، يدور على اليمين يدور على اليسار، والراس ديالو عنده واحد الموضع، وحتى التفاحة عندها موضع. يعني الا كان عندي مبيان فيه X و Y فنقدر لكل شيء في l'écran نعطيه ortho و offset اللي غيكون ديالو بوحدو، وباش يموت الحنش خصو يدخل في راسو. اول milestone نقولوه هو غيكون عندي snake وتفاحات اللي نقدر ناكل. غادي نحل window، ندير window window open window import window package. ما عرفتش فين قريت هاد window، ولكن كان خاص نخدم ب frame اولا نصاوب class window. ما علينا، هادشي راه يلاه بديت. واو، حليت window. دابا غادي ندير snake ديالي. ما عمري خدمت ب Copilot، قلت اجي نشوف اشنو غادي يعطيني. صراحة عنده ما يقول، ولكن ماشي هادشي اللي بغيت، فغندير داكشي ديالي بوحدي. snake عنده طول، اتجاه، وواحد ال position، وزدت position impossible، واخا ما عرفتش واش غادي تنفعني بشي حاجة ولا لا. المهم زدت les méthodes ديال get، وها هو snake ديالنا. دابا هاد snake هذا خصني نحلو مع ال window. غادي نزيد واحد la classe غير باش ن designer snake، وديما فاش كنبغي نزيد شي classe جديدة كيطيحوا عليا مليار سؤال. و الا كنتو بحالي فقولوا لراسكم بانه تقدروا ديروا ال refactoring من بعد، يعني غير تهناو. دابا اللي عندي snake ونقدر نحلو في ال window ديالي ونقدر نشوفو، هاد snake هذا خاصو يتحرك. داكشي باش غادي نعطيه mouvement، وباش ندير هادشي غادي نخدم بواحد listener، وهاد listener غنديروه على ال clavier، وراكم عارفين الكماله. Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Jump roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, move, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole class. Get the gab, I talk that gas. Strut like up, man, I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Tell them on flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop it hit. Said on the man, post stop, no miss. Over your head, next time don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this. ودابا اجي نديرو ال AI. حتى وصلت لهاد ال partie ديال ال AI عاد تفكرت واحد ال plan. ال AI عامة كتكودا ب Python وانا خدامه ب Java، يعني غادي نكمل ب Java ونشوف شنو غادي يوقع. انا عمرني كوديت شي AI، فاهمه ال concept ولكن ما عارفاش الكود كيفاش كيدار. في الاول قال لي راسي ندير genetic AI. الفكرة هي غادي ناخذ مثلا 20 bot ونعطيهم يديروا داكشي على الله. من بعد هاد 20 bot ناخذ منهم احسن 5 عندهم اعلى score، وغادي نقول لهم يتكلوناو ونزيد معاهم نفس هاد الخمسة، ولكن نبدل لهم شوية ال behavior ديالهم، ونعاود نفس الحاجة ب des générations des générations des générations، نخليهم يلعبوا ونعاود ناخذ احسن 5، ونبقاو غاديين تنوصلوا للروبو اللي غادي يكون واعر ناضي بزاف. الهضرة مزيانه والفهامه مزيانه، ولكن اهم حاجة هي التطبيق. دابا غادي نلونسي ال programme ديالي وغادي نخلي les générations يمشيو. قلت ال programme ديالي يعطيني المعلومات اللي انا غادي نحتاج، يعني غادي يعطيني top 5 snakes مع ال score ديالهم، وغادي نشوف واش ال behavior كتبدل واش فعلا هاد ال snakes كيتعلموا شي حاجة. والدي. هانتوما شفتوا كلشي بعينيكم، الفكرة ما خداماش. حيت في نهاية المطاف راه snakes ما تعلموا والو. واخا ال score كيبان كيطلع اولا كيهبط، راه غير حيت ال map كل مرة كيفاش دايره. ما عرفتش علاش فكرت في ال generative AI، مع العلم انه في هاد البروجيات هادو ال Q learning حسن بزاف كاع. وهاد ال Q learning انا سمعت به مرة واحدة في واحد الفيديو. وفاش كتكون يلاه سامع بشي حاجة وما عارفش كيفاش كتخدم، كتكون هذه هي النتيجه. الكود غادي وانت ما عارفوش فين غادي، بقيت كنكودي وفي الاخر داكشي ما صدقش، صدق ما خدامش كاع. والسبب في هادشي هو انني اولا ما درتش slicing ديال ال partie ديال ال Q learning، وثانيا هي الزربه، باغا نسالي دغيا، وكل حاجة خصها الخاطر. وباش كملتها وجملتها سوبريميت ال projet بلا ما نديرها بالعاني. وهنا فين جا الدور ديال Git، قدرت نرجع داكشي اللي سوبريميت. ما درتش بالعاني باش زعما نقول لكم شوفوا علاش ديروا Git. فعلا درت واحد ال commande في ال terminal ديالي وسوبريميت ال projet. دابا ندويو شوية على ال Q learning اللي بتسميه اخرى هو ال reinforcement learning. الا كنت نعطي تعريف لهاد ال reinforcement learning، فهو تعلم كيخلي واحد ال program يتعلم من ال actions ديالو في واحد ال environment معين. حنا اللي كنبروغراميوه كنقولوا ليه الا درتي هادي راه مزيان، ولا درتي هادي راه ما مزيان. المثال د snake ديالنا غادي نقولوا ليه الا كليتي تفاحة هاك 10 النقاط، ولا دخلتي في حيط اولا دخلتي في راسك نقصوا لك النقاط. فهو معاك يزيد معاك يحاول يلقى كيفاش يبقى ياخذ النقاط. بعبارة اخرى غادي يبقى يقلب كيفاش ياكل التفاحات مزيان. دابا هادشي فهمناه. دابا تقنيا هادشي كيفاش كيخدم، كنديروا ال Q learning اللي كيخدم بال Q table. Q table هو واحد الطابلو اللي كيشوف جميع الاحتمالات الممكنة في state اللي انت فيه، وكيحاول يلقى احسن اكشن واللي كتسمى ال Q value. واخا مزيان، كيفاش كنحسبوا هاد ال Q value؟ كنديروا ما كيتسمى بال Q algorithm. والله ما انا اللي عطيتهم هاد السميات. في الاول كنانيسياليزيو هاد ال Q value بشي valeur كما كانت، من بعد كنختاروا واحد ال action random وهذا كيتسمى ال exploration. كنشوفوا ال outcome ديالها، ال result، ال reward زعما، وعلى حساب داك ال reward كنعاودو نحسبوا ال Q value، كنعاودو نرجعوا l'état بجوج، وكنبقاو نعاودو حتى ال programme كيوصل لواحد l'état اللي صافي ما بقاش قادر يتعلم. تبعتوا معايا شوية؟ يعني بعبارة اخرى كنعطيوه واحد طابلو بحال شي عينين، بحال شي vision، كيشوف هو ال actions الممكنة اللي كاينين باش انه يربح النقاط وكيمشي يديرها. هذيك الاكسيون يا اما صدقات، يعني غادي يعاود يدير بها شي Q value اللي غادي فافوريزي ديك l'action، يا اما غيمشي يدير شي حاجة اخرى. دابا اللي فهمتو شوية شنو واقع، غادي نقسم الكود لهاد les étapes اللي قلت وغادي نكوديهم دقه دقه. بمعنى غادي نصيب ال Q table، غادي نعطيه يختار اكشن، غادي ناخذ ديك الاكشن ونشوف reward ديالها، وعلى حسب هذاك reward غادي ندير ال update ال Q values ديالي، ونبقى نعاود ونعاود ونعاود. ما ننساش نوريكم بلا راه كاينه واحد ال formule باش تعرف هذيك ال Q value جديدة كيفاش كنحسبوها. كنديرو Bellman equation اللي هي هاد العجب هذا. دابا دقه دقه درت كل حاجة وها هي النتيجة. Snake تعلم انه خاصو ياكل تفاحة وانه ما خاصوش يدخل في الحيط ولا في راسو، يعني فعلا تعلم شي حاجة. حيت دزنا من ما عرفتش شنو هادشي اللي كان كيدير، ما عرفتش شنو هادشي بحال هادشي، غير هو وصل لواحد ال niveau ما بقاش قادر يعرف شنو يتعلم. وهنا فين كيدخل deep Q learning، وهذا niveau اخر نقدروا نديروه في شي فيديو اخر. دابا هذه غير لعبه ديال snake. قول مع راسك باللي راه كاينين طوموبيلات كيتعلموا، روبوات كيتعلموا، صواريخ كيتعلموا، وزيد وزيد. هذه غير بداية ونشوفوا اللي جاي شنو مخبي. نتلاقاو في الفيديو الجاي. فهل يا تراني استيقظت باكرا أم أن باكرا حل متأخرا؟